حبايبي اليوم وصفتنا المهلبية التركية بالنوتيلا والشوكولاتة البيضاء. تابعوني إن شاء الله تعجبكم. لتر حليب، هسه نضيف هاي المواد كلها على البارد، يعني قبل ما نخليه على النار. نضيف نص كوب نشا، نضيف نص كوب طحين، نص كوب سكر، ونخلط المواد نحركهم. نضيف ظرف فانيليا، نخلطهم. هسه نخليه على النار على نار متوسطة، نظل نحرك إلى أن يدخل القوام. نضيف ملعقة كبيرة زبد ونخلط. هسه سخن القوام، صار بهذا الشكل. نروح نخلطه بالخلاط. نضيف ظرف شانتي، كريمة الشانتي. هاي كريمة الشانتي، ظرف واحد من عندها. يخلط مدة 5 دقائق. هسه نرتبهم وبعدين نخليهم بالثلاجة تقريبا 2 ساعات أو أكثر. ساعتين وارجع لكم. هسه طلعناه من الثلاجة ورا 2 ساعات. راح نضيف النوتيلا، خليته بكيس الحلواني. هسه نضيف الشوكولاتة البيضاء السائلة.